الصباحي، محامي بهيئة الناظور، مكلف من قبل عائلة الأطفال وكذا النسيج الجمعوي المهتم بحقوق الإنسان، على رأسهم ائتلاف الجمعيات المهتمة بحقوق الإنسان كالجمعية المهتمة بحقوق الإنسان، العصبة، منظمة عدالة إلى آخره، مجموعة الجمعيات. وكذلك مكلف من قبل جمعيات المجتمع المدني والجمعيات الحقوقية المحلية لمؤازرة الأطفال الثلاثة المتابعين من قبل السيد وكيل الملك بالناظور فيما يخص القضية المعروفة بقبلة الناظور الخاصة بالأطفال الذين تم متابعتهم على ذمة ملف الأحداث الذي عرض على المحكمة الابتدائية بالناظور. كما هو معلوم بأنه الملف كان يتعلق بعمل أعتبره عمل أطفال، لعب أطفال، لم يكن يهدف منه نشر هذه الصورة في المواقع الاجتماعية بشكل علني، بل أن غاية الفتاة هي إرسال هذه الصورة إلى الموقع الخاص بالطفل المرافق لها، إلا أن استخدامها لجهاز الكمبيوتر بشكل خاطئ جعل هذه الصورة تخرج إلى العلن، ويلتقطها أحد الأشخاص الذي يزعم على أنه يترأس جمعية حقوقية التي لا أعلم بوجودها محليا. تقدم بشكاية أمام السيد وكيل الملك بهذا الخصوص. النيابة العامة سارعت إلى الأمر بإجراء البحث مع الأطفال دون أن تتحرى الدقة في الموضوع. تابعت الأطفال بجناح هتك قاصر بدون عنف، وبنشر صور إباحية في مواقع اجتماعية والتحريض على الفساد والإخلال العلني بالحياة والمشاركة في ذلك بالنسبة للطفل الذي التقط الصورة. السيد قاضي الأحداث كما تعلمون أمر بإيداع الأطفال بالمصلحة رعاية الطفولة. بعد ذلك تم رفع هذا التدبير الوقائي وسلموا لذويهم. القضية أخذت منحا إعلاميا آخر على اعتبار أن الأمر فيه خطأ قضائي، لأنه لا يعقل أن يقدم أشخاص راشدين أمام النيابة العامة سواء بالناظور أو بباقي المحاكم المغربية، وتقوم النيابة العامة بمتابعة الراشدين في حالة صلاح، بتهمة الفساد في حالة صلاح، مع العلم أن الأمر يتعلق بعلاقة جنسية خارج إطار العلاقة الزوجية، وفي حين أنه يتابع أطفال بمقتضيات الفصل 483 و 484 اللي كتوصل العقوبة الحبسية فيهم إلى 5 سنوات على فعل بسيط أسميه بلاعب أطفال. المحكمة حينما ناقشت هذه القضية في الجلسة السابقة أود أن أشير بأنه قاضي الأحداث منح الفرصة لدفاع الأطفال ببسط أوجه دفاعهم بخصوص هذه القضية، حيث تناولوها لا من الجانب الاجتماعي ولا من الجانب الإعلامي الذي تعمدت بعض وسائل الإعلام خاصة الأجنبية تضخيم هذا الملف، إما إرادة في النيل من سمعة المغرب أو من أجل خدمة أجندة أجنبية. هذا لا يعني بأن هناك وسائل إعلام جادة تناولت الحدث من وجهة إعلامية لا أقل ولا أكثر. ناقشنا كدفاع فصول المتابعة وعدم انطباقها على الأفعال المرتكبة من طرف الأطفال. بينا على أن البحث الذي أجري في حق الأطفال كان مخالفا للقانون على اعتبار أنه احتفظ بهما بمصلحة الشرطة، والحال أنه القانون المسطرة الجنائية بما جاء به من جديد بخصوص الحماية الخاصة والتعامل الخاص مع الأطفال. بينا بأنه كان يستلزم على ضابط
الشرطة القضائية المكلف بالأحداث تسليم الأبناء إلى آبائهم إلى حين الأمر بتقديمهم أمام النيابة العامة. وبالتالي فإن المتابعة أصلا أسست بشكل مخالف للقانون. بينا بأنه مقتضيات الفصل 483 و 484 لا تخص الأحداث، لأنه حينما نتحدث عن انتهاك عرض قاصر بدون عنف يجب أن يكون ذلك انتهاك من قبل شخص راشد، والحال أن الأمر يتعلق بأطفال. بين أنه هذا الشخص الذي تقدم بالشكاية تجسس على الموقع الاجتماعي وأخذ من هذه الصورة واعتبار من المواقع الاجتماعية لا يمكن الولوج إليها إلا إذا كان هناك اشتراك، فهي ليست مواقع عامة. بين أنه بالنسبة للتحريض على الفساد أن الأمر يتعلق بأطفال ولم يمارسوا أي علاقة جنسية فيما بينهم، وبالتالي فإن وجود حالة الفساد المنصوص عليه مقتضيات الفصل 502 غير كاملة الأركان. بالنسبة للانتهاك أو الإخلال العلني بالحياء العام بالحياء، قلنا بأنه الإخلال العلني بالحياء بينا على أنه الأمر يتعلق إذا كان يتعلق بهذه التهمة إذا كان الأمر أمام جمهور ومتابع بالسياح، وهناك من الأشخاص من استفزوا بهذا العمل، والحال أنه من خلال اطلاع الصورة موضوع المتابعة تبين أنها أصلا التقطت من موقع آخر، من موقع اجتماع آخر غير الموقع الذي نشرت فيه، وأن هذا الشارع كان خالي من الناس، فبالتالي فإن هذا الفعل لم يستفز أي أحد. النيابة العامة تراجعت في ملتمستها عن المتابعات على اعتبار أنها التمست التوبيخ والتسليم لا أقل ولا أكثر، بمعنى أنه لم تتبنى المتابعات التي تابعت بها في بادئ الأمر الأطفال. بعد اختلاء المحكمة للتأمل انتظرنا الحكم. كدفاع كنا متيقنين بأن المحكمة أو مؤمنين عفوا بأن المحكمة ستبرر الأطفال في كافة التهم، إلا أن المحكمة اليوم قضت بتبرئة الأطفال كلهم الثلاثة من هتك عرض قاصر بدون عنف، من نشر من التحريض على الفساد، من نشر أشرطة إباحية في مواقع اجتماعية. كل هذه التهم تم تبرئة الأطفال بخصوصها، إلا أنها أدانتهم بتهمة الإخلال العلني بالحياة وأدانتهم بالتوبيخ على اعتبار أن التسليم كانت قد تم سابقا. هذه الإدانة هي في حد ذاتها أولا انتصار التبرئة من هذه التهم، أول انتصار للعدالة، لأنه تبين بأنه النيابة العامة تسرعت وارتجلت المتابعة. مما يؤكد ذلك هو أنه كل فصول المتابعة اللي كتنص على عقوبات حبسية نافذة ما بين 2 إلى 5 سنوات تمت التبرئة ديال الأطفال من هذه المتابعات، ما يبين بأنه المتابعة لم تكن مؤسسة. ولكن كدفاع نعتقد أن النتيجة التي كنا نتوخاها هي تبرئتهم من جميع التهم، ولكن على أي فعقوبة التوبيخ هي عقوبة معنوية وليست عقوبة مادية. فالتوبيخ بمثابة تنبيه أهالي الطفلين والطفلين معا بحث الأبناء على عدم ارتكاب مثل هذا الفعل لاحقا. نحن كدفاع ننتظر موقف النيابة العامة بخصوص الحكم هل ستستأنفه أم لا. بخصوصنا كدفاع لن نقوم بأي إجراء إلا بعد دراسة الأمر مع أولياء الأطفال، هل سيستمرون في هذا الملف وبالتالي سيستأنفون هذه العقوبة التأديبية، أم أنه سيكتفون بما قضت به المحكمة، على اعتبار أن تأثير الإعلام على أهالي الأطفال وكذلك الشارع
ربما من مصلحة أهالي الأطفال أن يتوقفوا عند هذا الحد إذا لم تستأنف النيابة العامة الحكم. نحن بكل موضوعية نقول على أنه الحكم الصادر اليوم في حق هذه الأطفال يعني كان صائبا في حدود 90%، لأنه بين بوضوح بأنه هذا الأمر لم يكن يستدعي هذه المتابعات، لم يكن يستدعي هذه الهالة الإعلامية التي جرت يعني الويلة على المغرب، يعني على اعتبار أنه المجال ديال حقوق الإنسان الذي يعني لأنه المغرب مصادق على مجموعة ديال الاتفاقيات الدولية الخاصة بحقوق الأفراد وحقوق الطفل. هذه المتابعات أعطت فرصة لمن يقول عكس ذلك بأن يبين بأنه ما زال في المغرب سياسة عامة تمارس ضد حقوق الأفراد وحريتهم. وشكرا.